السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم سمر حماد. برحب بيكم على قناة سمر كروشيه، وأتمنى أن أقدر أقدم لكم فن الكروشيه بشكل مختلف ومميز، وأسأل الله التوفيق في القول والعمل. بسم الله، نبدأ تحفة جديدة. فيديو النهاردة هنشتغل فيه سكارف حريمي. أول مرة نستخدم نوع من الخيوط الاستوكات، اسمها خيوط فوجي. هي خيوط تركية 100% أكريليك، فتلتها وسط وسوفت وناعمة جدا. الفتلة الوسط اللي شفناها هنستخدم معاها إبرة 5 مليمتر. هبدأ الشغل بعقدة البداية وهشتغل 29 سلسلة. اشتغلنا 29 سلسلة زي ما انتوا شايفين. دلوقتي هبدأ الغرزة الفعلية للسكارف. بتجاهل غرزة وبدخل في الغرزة اللي بعدها في الحلقة الخلفية منها واشتغل غرزة حشو. في نفس الغرزة بشتغل عمود بلفة، بلف الخيط وادخل في نفس الغرزة واخرج ب3 حلقات على الإبرة، الف الخيط واخرج من حلقتين، بلف الخيط واخرج من حلقة. دي كده غرزة العمود بلفة. بتجاهل غرزة وادخل في الغرزة اللي بعدها واشتغل غرزة حشو. في نفس الغرزة زي ما انتوا شايفين هشتغل غرزة عمود بلفة. بتجاهل غرزة اهي وادخل في اللي بعدها واشتغل غرزة حشو، وفي نفس الغرزة بشتغل عمود بلفة. هي غرزة سهلة جدا. بتحاولي في السطر الأول ما تشديش ايدك خالص علشان الكوفية ما تبرمش منك من البداية. شايفين الغرزة بتبقى عاملة ازاي؟ هكمل لحد نهاية السطر وهرجع لكم تاني. ووصلنا لنهاية السطر، اتبقى معانا اهو غرزتين، الأخيرة واللي قبل الأخيرة. بتجاهل اللي قبل الأخيرة وادخل في الأخيرة واشتغل غرزة حشو اهي، وفي نفس الغرزة بشتغل عمود بلفة. الغرزة مش هتظهر معاكي بالشكل الكامل إلا لما ترتفعي سطر ورا التاني ورا التالت. دلوقتي هرتفع السطر التاني، انتهيت بغرزة عمود بلفة، برتفع سلسلة وأقلب الشغل وأتجاهل آخر سلسلة في الدور أو آخر غرزة في الدور اللي هي العمود بلفة دي، بتجاهلها وأدخل في الغرزة اللي بعدها مباشرة، والمفترض إن هي غرزة الحشو. بدخل تحتها واشتغل غرزة حشو، وفي نفس الغرزة بشتغل عمود بلفة. وهكمل بنفس الطريقة، بتجاهل غرزة اللي هي العمود بلفة في السطر الأول وادخل في الغرزة اللي بعدها واللي هي المفترض غرزة حشو واشتغل غرزة حشو، وفي نفس الغرزة بشتغل عمود بلفة. إذن الطريقة واضحة وسهلة جدا، إني بشتغل الغرزة فوق غرزة الحشو. الغرزة المزدوجة لغرزة الحشو والعمود بلفة بشتغلها فوق غرزة الحشو اهو. انا بتجاهل غرزة العمود بلفة وادخل على غرزة الحشو واشتغل غرزة حشو، وفي نفس الغرزة بشتغل عمود بلفة. وبالطريقة دي هكمل باقي الكوفية.
وانتي بتشتغلي الكوفية خليكي حريصة بانك ما تشديش ايدك بالخيط. اي كوفية او سكارف لازم يكون مرن لسهولة حركته، ما تشديش ايدك في الخيط، خلي ايدك مرتاحة. هنكمل لنهاية الدور. ووصلنا لنهاية الدور التاني. نركز مع بعض، هتلاقي اخر غرزتين في الدور، الغرزة الاخيرة خالص في الدور بتلاقيها مايلة لورا كده شوية، اوعي تنسيها، اوعي تنسيها. بتجاهل واحدة وادخل في الاخيرة اللي هي بتكون واخدة ميل لورا شوية، بشتغل غرزة حشو وفي نفس الغرزة بشتغل العمود بلفة. اذا في نهاية كل دور انا بقفل بالعمود بلفة. ده كده تاني دور. هتبتدي الغرزة وشكلها يتشكل معانا وتبقى باينة قدام العين اهي. برتفع سلسلة واقلب الشغل واتجاهل اول غرزة في الدور اللي هي العمود بلفة اللي نهيت بيها الدور التاني، وادخل في الغرزة اللي بعدها واشتغل غرزة حشو وفي نفس الغرزة بشتغل عمود بلفة. هستمر بالطريقة دي لحد نهاية الكوفية للطول طبعا اللي انتي حباه. هوصل للطول اللي انا عايزاه وهرجع لكم تاني. وبكده تكون الكوفية انتهت. باخد سلسلة وابدأ افصل الخيط وانهي الشغل بالشكل ده. وادي شكل الغرزة بعد ما خلصت، والكوفية بعد ما خلصت شكلها حلو جدا، حابة اوريها لكم وهقول لكم كمان الطول والعرض بتاع الكوفية. شايفين الغرزة حلوة ازاي؟ نصيحة مني، الغرزة دي عايزة لون سادة، عايزة لون سادة علشان يبان جمالها وبساطتها. هي شيك جدا وسهلة في التنفيذ، تصلح للمبتدئين. الكوفية طولها من غير الشراشيب 190 سنتي وعرضها 19 سنتي. هقيسها معاكم، عرضها اهو 19 سنتي، يعني بتلبس على مجوز. والطول طبعا انا مش هعرف اقيس الطول علشان كادر الكاميرا، طولها انا قيسته 190 سنتي. ده من غير الشراشيب. انا حابة هنا اركب شراشيب ولكن هركبها بطريقة مختلفة ومميزة. يلا بينا مع بعض نشرحها. نفذت هنا جانب من جوانب الكوفية زي ما انتوا شايفين. عدد مجموعات الشراشيب للكوفية 7 شراشيب، وببدأ بتقسيمها بالمنظر ده بين كل مجموعة ومجموعة. أنا حبيت أوريكم الشكل التخيلي ليها قبل ما نبدأ، ونبدأ مع بعض الشرح. دلوقتي أنا بخلي وش الكوفية للأمام، تركيب الشراشيب هتكون من ناحيتي، تكون على السطح. طبعا بين كل غرزة وغرزة أنا بتجاهل غرزة. تركيب الشراشيب هيكون في الغرز اللي بنتجاهلها اهي زي ما انتوا شايفين. طبعا ببتدي بأول واحدة في الدور وبسيب واحدة وادخل في اللي بعدها، وبسيب واحدة وبدخل في اللي بعدها. دلوقتي هبدأ أكون الشراشيب. بجيب الخيط وكمان بجيب المزورة وهبدأ أقيس طول الشرشوبة لحد ما أوصل ل40 سنتي، وهبدأ أقص الخيط. دلوقتي أنا بكون النموذج اللي همشي عليه في طول الشرشوبة لطرفين الكوفية، وبعد كده بجيب الخيط أكمل وأواصل على نفس المقاس
على النموذج اللي انا كونته في الاول 40 سنتي، واجيب المقص واقص الخيط. هبدأ بالطريقة دي اكون 112 قطعة لطرفين الكوفية، كل طرف 7 شراشيب، يعني الطرفين 14، وانا عايزة في الشرشوبة الواحدة 8 قطع، اذا انا هقص 112 قطعة بالشكل ده. هكملهم وارجع لكم تاني. دلوقتي هنبدأ نركب الشرشوبة. طبعا ملاحظين ان الخيط شكله اختلف. اهم حاجة وفي تكنيك الكوفية او الشغل ان انا لازم اكوي الشراشيب بعد ما بقصها. يعني انا بحب منظر، بص حبيت اوريكم، بصوا الشكل ده، شكل الخيط قبل الكوي من قلب البقرة بيكون كده، وده الشكل بعد المكوى. لازم يتكوى، لازم، عشان يديكي فينش ممتاز. بالاضافة كمان ان يساعدني وانا بساوي اطراف الكوفية في مرحلة القص. الشرشوبة الواحدة انا هحتاج فيها 8 قطع من الخيوط زي ما انا قلت لكم. هعد 8 وابدأ اركب اول شرشوبة في الكوفية. بسويهم طبعا مع بعض. الشرح ده انا بشرحه للمبتدئات عشان اسهل عليهم تركيب الشراشيب. واجيب ابرة معدن، بساوي كده بالشكل ده، وبمسك من المنتصف وادخل في الفراغ اللي انا قلتلكوا عليه في بداية الكوفية. الغرزة اللي انا بتجاهلها اهي اهي، وببدأ اسحب الشرشوبة. نركز بقى في التكنيك ده مع بعض. بساوي الخيوط كويس جدا، بسويها كويس جدا، ما يكونش الخيوط متكومة فوق بعضها بالمنظر ده. بالمناسبة انتي مش متقيدة بالعدد اللي انا بقوله، تقدري تزودي تقدري تنقصي في الشراشيب. بتاخدي طرفين الخيط وتخرجيهم بالشكل ده، وفي المرحلة دي بتساوي كده الحلقة، بتساوي خيوط الحلقة. بتحاولي تسويها وتهذبيها على قد ما تقدري، ما يكونش خيط فوق خيط. بتساوي كده بهدوء، وبتبدأي بإيدك التانية تمسكي طرف الكوفية والإيد التانية تشدي، بتديكي الشكل اللي انت شايفاه ده، إيد ماسكة طرف الكوفية وإيد بتشد بهدوء. ما تشديش جامد جدا. اهو شايفين، دي الغرزة اللي هنتجاهلها وهندخل في اللي بعدها. دي لأ، هندخل في اللي بعدها. شايفين؟ هنبدأ نركب الشرشوبة التانية بنفس الطريقة. وبيكون ده الشكل النهائي للشراشيب. طبعا انتي هتكملي لحد ما تخلصي ال7. تمام. دلوقتي هنبدأ نكون التقسيمة بين كل مجموعتين. يلا بينا. المجموعة الأولى أنا مستخدمة فيها 8 قطع من الخيوط، ولما كونا الشرشوبة أصبح معايا 16. باخد المجموعة الأولى وأقسمها نصين، أسيب 8 على الجانب اليمين و8 في إيدي زي ما انتوا شايفين كده. 8 ده بسيبهم وبمسك 8 في إيدي، ونفس الكلام في الشرشوبة اللي بعدها. ببعد 8 وامسك في إيدي 8.
وفي منطقة المنتصف هنا هيتم الربط. اهم حاجة بثبت بس طرف الكوفية كويس. هبدأ بقى اكون العقدة ازاي وفي نفس الوقت تكون الدنيا متساوية ومتهذبة، لا الخيط مشدود ولا ايدي مشدودة. باخد الطرف اليمين واجيبه على الطرف الشمال، واجيبه ناحية اليمين تاني وامسكه في ايدي بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، وابدأ اكون العقدة. شايفين؟ طريقة سهلة جدا جدا، وارفع بهدوء، ارفع بهدوء. ايديا الاتنين هي ميزان العقدة، ايد يمين وايد شمال، وبكده اتكونت العقدة بمنتهى الهدوء. عايزاها قصيرة اوكي، عايزاها طويلة اوكي، دي بترجع لرغبتك. اهم حاجة شايفين ما سيبش الخيط متني، لازم الخيط يكون مفرود معايا عشان الفينش والشكل الخارجي للكوفية. اهو انا رجعته تاني لوضعه الطبيعي. هعيدها لكم تاني. جانب ايمن وجانب ايسر. باخد الجانب اليمين بوديه ناحية الجانب الشمال، وارجع تاني اوديه ناحية اليمين، وامسك طرف الخيط واكون العقدة. وزي ما انا قلت لكم طبعا بهدوء تام بكون العقدة، وارتفاعها بيكون راجع ليكي. طبعا التمانية في الشرشوبة الأولى بربطها عقدة عادية بالطريقة التقليدية العادية، وبكون برضو حريصة إن العقدة تكون مساوية للعقدة اللي بعدها بالشكل ده اهي. هكمل بالطريقة دي لحد ما اوصل للمجموعة السبعة من الشراشيب، وكمان هنقسمهم بالشكل ده. اخر مرحلة خالص بعد اهو زي ما انتوا شايفين ركبنا الشراشيب زي ما طبعا شايفين مفيش تساوي في الطول، فانا بساوي بمنتهى الهدوء وبجيب المقص، وبتبدأ مرحلة مسوية الشراشيب بشكل هادي. طبعا كوي الشراشيب ساعد كتير جدا في مرحلة القص، لذلك أنا بنصح بمرحلة الكوي دي ما تتخطاهاش. الكوفية استهلكت 305 جرام، يعني 3 شلات من أي نوع خيوط متوسطة السمك. وبكده يكون انتهى فيديو النهاردة بالكوفية المميزة جدا دي. بداية من نوع الخيط، الخيط ناعم جدا سواء في الشغل أو على الإبرة. أنا استمتعت بالشغل بيه الحقيقة. نصيحتي ليكي بإنك ما تشديش إيدك في الشغل، وتستخدمي مقاس إبرة مناسبة للخيط في الغرزة دي، وتخلي إيدك مرتاحة. الغرزة دي غنية جدا جدا وشيك على قد بساطتها. أنصحك لما تشتغليها في الألوان السادة من الخيوط علشان تبان في الشغل. الغرزة تصلح لأكتر من مشروع
في الكروشيه، مش شرط سكارف بس، تقدري تستخدميها في الشيلان، في المفارش، في الايس كابات، في اللكاليك، لانها مش بتسبب فراغات بشكل كبير. وكمان الشراشيب دي بتكون راجعة ليكي، تقدري تخليها كثيفة او تقدري تخليها خفيفة، دي حاجة ترجع لك. لو عجبك الفيديو اتمنى منك الدعم باللايك والشير، ولو انتي مش مشتركة في القناة تدوسي على زرار سبسكرايب وتفعلي زر الجرس عشان يوصلك اي اشعار لاي فيديو جديد انا بنفذه. اشوفكم في تحفة جديدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.